هذا غرفة تشيكو. هذا غرفة تشيكو نوم صح؟ اوكي. سويت التيف كلش بنت. هذا أبيض، هذا أحمر، هذا كلش كامل سوي تنين كلر. هذا بنت تنين كلر، ثلاثة نمون كلر. زين كلر زين. كيف سوي؟ كيف شغل؟ شوف تشيك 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 كلش. سويت التيف. ايوه حلو حلو حلو. ايوه حلو. هذا غرفة تشيكو تشيكو. بچا غرفة هذا. اوكي زين.